تغيرات حصلت بموضوع التسوق بالعالم اللي هو shopping، ولازم تطلعوا عليها، لانه من كم سنة لورا يمكن كثير من الناس كانت تشوف موضوع ال shopping اشياء فيها متعه لإلها، وهيك من باب الترفيه، حتى لو اشياء ما عايزتها، اشياء تكميليه، ثياب، هدايا، عطور، بس كانت كثير من الناس تنفس طاقتها بقصة ال shopping. وحتى كثير ناس بتقول لك انا من هواياتي قصة ال shopping. من 5 سنين وجاي تحولت شوي الامور، يعني كانت shopping صارت shopping، صارت الناس تروح تشوف الاسعار، تتمشى، يقول لك انا من هواياتي بحب اتمشى shopping، بطل يشتروا، بطلوا يعملوا shopping. ليه؟ غلى الاسعار. بس ماشي الحال هلا، اي نعم عملوا اونلاين والدنيا fine، بس كمان قلت قصة ال shopping وين ما كان. بس من سنة وجاي صار الموضوع ما له علاقة بالاشياء التكميليه، صار له علاقة بالاشياء الاساسية. بتفوت هلا على السوبر ماركت وبتشوف الاسعار، يعني شو بدي اقول لك، اذا كان درجه الحرارة برا ناقص 40 حيضربك ال shopping يا معلم، وما تعرف حالك ليه جسمك سخن هيك، وتبلش تحسب قد ايه بدك تدفع. وهيدا المشكل، ليه؟ هذا بيجيب مي من كل المحلات، مش بس عرق.